تحمسنا للينوفو على الفاضي. ايضا نتكلم عن شركة ابل ومؤتمرهم اللي يحمس فقط في السوفت وير، ما يحمس باي شيء ثاني. ايضا ديناصور $2,000,000 يتم بيعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف وحلقة جديدة من التقنية والعلوم. ونبدأها أول شيء بسم الله الرحمن الرحيم. رسميا زي ما قلنا في الحلقة الماضية حيتوفر جهاز الشاومي ريدمي نوت 5. بالفعل توفر الجهاز، سوينا لكم فيديو، أول رابط في الوصف تحت حيكون مراجعة للجهاز بالإضافة للسعر الخاص اللي حق الجهاز اللي في المملكة العربية السعودية. ديناصور ما حد يعرف وش نوعه، ولكن تم اكتشافه في أحد الولايات الأمريكية قبل كم شهر. تم نقله بشكل رسمي إلى باريس على أساس أنه يتم بيعه في مزاد علني عند برج إيفل. المزاد العلني ما هو بخيري ولا شيء زي كذا، ولكن مين يبغى يحصل على الهيكل اللي شبه كامل للديناصور اللي ما حد يعرف نوعه. ما قدروا يتعرفوا على نوع الديناصور هذا، ولكن قالوا يلا خلينا نبيعه، لأنه ما في أي أحد من الحكومات قالت لا هذه حقتنا، لأنه ديناصور تم اكتشافه على أرض تابعة لأحد الأشخاص، يعني مملوكة من قطاع خاص من أحد الأفراد. المهم الديناصور انباع ب$2,000,000. ليش هذه الأشياء نجيبها؟ نتكلم عن المستقبل، التطور، الوضع الحالي، وأيضا لما نلاقي تناتيف من الماضي ليش ما نجيب سيرتها. صياغة الخبر هنا بتلاقيها جدا صادمة، فتعرف أنه هاكر تم إدانته بالقتل. نشوف تفاصيل الخبر ونعرف أنه في أحد الهاكرز في الولايات المتحدة الأمريكية عنده سوابق جدا كثيرة، وعنده نقدر نقول كثير من العروض اللي يسويها، ومعروف في الكوميونتي في نفس المجتمع حقين الهاكرز بقدراته العالية في الاختراق. المهم هذا الهاكر يبغى ينشئ مجموعة أقبية أو نقدر نقول سراديب تحت بيته، فبالفعل تعاقد مع أحد الأشخاص اللي يجي ويبني له هذه السراديب، ولكن تحت موافقات غير كاملة من ناحية البلدية. وأيضا الشخص اللي جاي يحفر له السراديب توافق على مسألة البناء، ما يعرف اللوكيشن على اساس موضوع السريه، فكان نفس الشخص الهاكر هذا ينقل للمكان ويغطي عيونه، فكان يحسب نفسه حتى في ولايه ثانيه في اريزونا. المهم ما طول السالفه، الخنادق بدات تنحفر والامور تمام وكل شيء، ولكن بسبب نقدر نقول عوامل الامن والسلامه اللي شبه معدومه انهدم احد السراديب على نفس هذا العامل وتوفى. فلما سووا متابعه لكامل التحقيق والجنايات ادانوا الهاكر. يعني شفتوا هاكر ما لها أي علاقة في الموضوع كونه هاكر، بس إنه الشخص اللي انذبح عنده واحد إنه كان هاكر. وأيضا ليش السراديب هذه تم حفرها؟ ما في أي تصريح رسمي من الهاكر ليش سوى هذه السراديب، ولكنه معروف إنه يشتغل مع منظمات وحكومات كثيرة، أحيانا يساندهم، فالظاهر كان يبغى يعرف يضبط أموره، لما يبغى يهرب صح، أو إنه عايش خيال ثاني. قانون النت نيوتراليتي ونقدر نقول التحكم بالإنترنت من مزودين الخدمة حيبدأ تفعيله بشكل كامل في كاليفورنيا كأحد أول الولايات. ونفس ولاية كاليفورنيا في العادة لما تجي لها قوانين جديدة تبدأ تسن التشريعات لهذا القانون، ومن خلالها يبدأ يطبقوه. عندهم شركتين اتصالات جدا عملاقة وكبيرة فيها حوالي 40 مليون مستخدم على الشبكات الثابتة، نقدر نقول DSL وفايبر وأشياء زي كذا. فهذول لما يبدأ يطبقوا النظام حنعرف انه الستاندرد اللي يمكن يطبق في كامل الولايات المتحدة الأمريكية حيستوحى من نفس ولاية كاليفورنيا وتطبيقها الأولي للنت نيوتراليتي. نذكر النت نيوتراليتي وشو؟ انك انت تشترك انترنت ولكن مزود الخدمة يتحكم بجودة الخدمات اللي انت قاعد تستفيد منها، زي جودة اليوتيوب، جودة النتفليكس، ويطالبك بدفع رسوم إضافية عشان تستمتع بالجودة الصحيحة لهذه الخدمات، يعني زيادة فلوس له. هنا أخذ بريك وأتكلم عن عقل أخضر، منصة رايقة جديدة هنا في المملكة العربية السعودية، بحط لكم رابطها في الوصف. من خلال المنصة أنت تقول الكتب المفضلة لك وش نوع هذه الكتب، يعني تبغاها تكون خيال علمي، تكون علمية، بسيرة ذاتية، تختار وش اللي انت تحبه بالضبط. يصير يرسلوا لك ميستري بوك من الفئة اللي انت تحبها، كتاب انت ما انت عارف تفاصيله، بل انه لما يرسلوا لك يكون التغليف جدا رايق، سويته على سناب، وفي هذا الصندوق الصغير ستجد ما تحتاجه وبعض الإضافات الجميلة كان موجود. كتاب سمراء، أدب وواقع، مذكرات، أيضا أنا حطيت بايوغرافي، أيضا يجي عليها نوتة هنا رايقة. وهنا لقيت هذه الفكرة اللي حاطين لك شوكولاتس، يقولوا لك نفس الشخصية اللي موجودة في الكتاب هي كانت تحب الشوكولاتس والأمور هذه كلها، فنبغى نعيشك الجو ونعطيك شوية شوكولاتس على أساس تعيش أنت الجو نفس رائعة الكتاب. وبرضه يحطوا لك كذا إيماءات وأشياء، هم قروا الكتب يعرفوا تفاصيلها فيحاولوا يدخلوك جو بشكل جدا كامل. فسمراء هذا الكتاب اللي إن شاء الله حيكون عندنا نقرأه
وشوفوا عقل اخضر. هنا نروح لانستغرام، واضح انه انستغرام تبغى تنافس الكل، مو فقط سناب شات قاعده تقتلهم، ولكن يبغوا ايضا يدخلوا على مجال اليوتيوب. فالانستغرام حاليا يفكروا في اتاحه مده الفيديوهات الى اكثر من دقيقه، الى مده تصل الى ساعه كامله. تخيل انك فاتح على الانستغرام وقاعد تشوف ساعه كامله على الانستغرام، هل هتأيد الوضع ولا لا؟ يعني اتوقع في ناس حيشوفوا جزء من الفيديو، ولكن اذا ما كان يشوق بشكل 100% صحيح، واضح انه الموضوع ما حيمشي، ولكن ننتظر ونشوف. وعلى سيره انستغرام، لما نتكلم عن الخوارزميات حقتهم، هل انتم كنتوا تعرفوا عنها؟ واعطيناكم استفتاء الحلقه الماضيه، طبعا اللي قالوا نعم حوالي 9%، ولكن 90% قالوا انه ما يعرفوا عن الخوارزميات حقت انستغرام. ايضا على سيره انستغرام، في مسابقه انستغرام موجود رابطها تحت عندنا، انستغرامي كذا، لانه 4 مليون جاء الحمد لله، نحتفل معكم ونعطي شويه جوائز. والمنصه الانسب ايضا للمراهقين حسب الاستفتاء اللي سويناه الحلقه الماضيه معاكم، 62% قالوا انستغرام. يعني احنا مقصرين معاكم في انستغرام، ولازم نسوي فيديوهات ومحتوى اكثر لانستغرام بشكل جدا كامل من عيوننا. نروح الحين لمؤتمر صار في ارجاء كومبيوتكس. كومبيوتكس هذا مؤتمر ضخم يصير في تايوان، مخصص للبيسيات والكمبيوترات والقطع حقت الكمبيوتر والاشياء دي كلها. ففي العاده الصانعين الكبار زي انتل يعلنوا عن اشياء قادمه، وفعليا اعلنوا عن معالج جديد حيكون 28 كور. اخر معالج لهم اذا ما خانتني الذاكره 18 كور، وكان هذا قيمته حوالي $2000. فالحين 18 كور اللي هو الاي 9، فنتكلم على 28 كور. هذا يقولوا انه حيجيبوه نهايه السنه. وايضا لما سووا له تجربه على المسرح البنش مارك، جاب فوق 7000 البنش مارك المخصص لهذه المعالجات. فنتكلم على قدره عاليه حتنافس فيها انتل الباقيين، ولكن ما ننسى ايضا انه AMD دخلت على الخط بكلفة أقل وسعر منافس وأداء أعلى. ننتظر ونشوف. وكمبيوتكس أيضا حصل في إعلانات جدا صادمة، زي مثلا حقت ASUS اللي هتكلم عليها بعد شوي. ولكن لينوفو والزي 5 اللي جبنا له خبر ودلعناه المرة الماضية وقلنا وش مدحناه وقعدنا، وفي ناس طلعت فيديوهات، بس انه الحمد لله احمد انه شككنا في وضع الزي 5، انه مو منطقي. وفعليا صور الكونسبت غير الصور الرسميه اللي طلعت لنفس الزي 5، لانه في ناتش، في قذله، على قولة احمد قذله كل مره بقولها. فايضا نتكلم على الجهاز هذا حيتوفر بعد فتره بسيطه، ولكن الشاشه ما هي ب 95% من الواجهه الاماميه، ولكن حتكون 90%. وايضا مسائل الاخرى من ناحيه البطاريه ما تم كشفها بشكل كامل، بيعطينا 45 يوم ولا لا. ولكن المعالج معالجهم الخاص اللي قاعدين يستخدموه، مو حقهم هم نفسهم يصنعوه، ولا الاس ام حاجه هذا المعالج. وايضا نتكلم على 6 جيجا بايت ذاكرة، ونتكلم على سعة تخزينية 128. مو بالشيء المبهر ابدا. اذا تبغى تشوف الشيء المبهر شوف على اعلان ايسوس، ولما تكلموا على نفس الجوال المخصص للاعبين اللي هو الريبابليك اوف جيمنج ROG، اول جوال لنفس ريبابليك اوف جيمنج. للتوضيح، ريبابليك اوف جيمنج هو الاسم اللي يستخدموه كل الخط حق أجهزة الخاصة الضخمة المخصصة للاعبين من البيسيات. فالحين صار منها جوال. هذا الجوال الذاكرة 8 جيجا بايت، البطارية 4000 ملي أمبير، الشاشة اللي موجودة هي أوليد، وأيضا الريت حقها الفريم ريت 90 ميجا هرتز، فعلى أساس تصير ممتازة للاعبين. يجي لها قطع وإكسسوارات كثيرة، منها حتى قطعة تبريد، مروحة تبريد تركبها على نفس الجوال، لأنه المعالج حق الجوال هو الكوالكوم سناب دراجون اللي هو 845، ولكن مسواله اوفر كلاكينج، فصارت السرعة حقته 2.9 جيجا هرتز. نتكلم على شيء جدا قوي من ناحية السرعة. وأيضا ذكرت 8 جيجا بايت ذاكرة والسعة التخزينية اللي موجودة، فقدرات جدا عالية اللي حطوها ايسوس. وأيضا القاعدة من القاعدة واكسسوارات كثيرة، وغير الحركات الكثيرة اللي تم الإعلان عنها. يعني السماعة من فوق تروح، والشاحن من الجنب مو من تحت الجهاز، بحيث انه اللاعبين لو تفكروا عليه يمسكوا الجوال بالعرض، فالسماعه تجي من جهه ومن فوق يجيك سلك الباور، فالقواعد والاكسسوارات تركب بشكل كامل. فننتظر ونشوف هذا الجوال لما يجي. سعره حيكون غليوي شوي، ولكن لا تنسوا فئه اللاعبين. سبق ووضحنا انه دائما محتواهم نيش بشكل كامل. الحين وصلنا للجزئيه حقت مؤتمر ابل، فكثير هتلاقيها من الصور. اذا بدك تكمل تعرف تفاصيل المؤتمر الله يعطيك العافيه ويقويك اذا انت تحب الاشياء دي كلها. وايضا اذا
غير مهتم ابد يعطيك العافيه وفي كفاره المجلس اخر الفيديو. فالمهم اللايك سبسكرايب والاشياء دي كلها. فالحين نروح للمؤتمر ونتكلم على اعلانات كانت موجهه لنفس السوفت وير، نفس البرامج اكثر من اي شيء ثاني، فنوعا ما كان في احباط. تمنينا الجوال الاس اي 2 حسب التسريبات، ولكن يمكن تصير نفس السيناريو حق السنه الماضيه، وعلى شهر 7 يطلع جهاز فجاه كذا يعلنوا عنه نفس شركه ابل. نروح للاعلانات ونبداها، وعندكم الصور الحين على الشاشه. اول شيء نتكلم على الاي او اس 12، حيحل كل العيوب التقنيه اللي كانت موجوده في الاي او اس 11 حسب وعود شركه ابل. ايضا حيدعم حتى اجهزه ابل من ايفونات وايبادات اللي نزلت من عام 2013 وفوق، بغض النظر عن عتادها وادائها اذا كان جيد او جيد جدا. الحين اسرع من النظام السابق ب 100% لما نتكلم على الاي او اس 12، ونتكلم ايضا تطبيقات ادائها بيصير اسرع ب 70% مثل تطبيق الكاميرا. في مجموعه تعديلات وتحسينات. خلينا نروح لانه السيري صارت ممكن تتواصل لتطبيقات الطرف الثالث، اعلان عن ايموجيز جديده، اعلان عن دعم الفيس تايم ل 32 شخص في مكالمه واحده، وامكانيه الانتقال لاي مسج والعوده للفيس تايم بكل سهوله، تغيير تصميم واسم الابل بوكس، وايضا عندنا سكرين تايم، صارت معرفه نشاطك في التطبيقات تقدر تعرفها، وتقدر تعرف انه 50% منها سوشيال واشياء زي كذا، تقدر تتحكم بتواجدك على نفس الاجهزه. وايضا لما نتكلم بشكل مختصر للايباد، صار يقدم نفس ايماءات الايفون اكس. كمان ابل تكلمت على نظامها الجديد الواتش او اس المخصص لساعاتها، فمن مميزاته ما حيدعم اول ساعه ابل لانه عتادها جدا ضعيف، لكن بيدعم من سيريس 1 وفوق. اداء اسرع بشكل عام، واضافه تحديثات للرياضيين يمكنك انت وصاحبك من انك تسوي نشاطات اسبوعيه. انجازات واتش فيسز جديده اللي هي وجيه الساعات. نتكلم على اختصارات سيري تمت اضافتها للساعه على نفس واجهه سيري، وما يحتاج اصلا تنادي سيري لانه بكل بساطة قرب الساعة وتكلم على طول مع سيري، يعني سيري بتسمعك وانت قاعد تحرك ساعتك. وإضافة إمكانيات الواكي توكي على الساعة، وإنه شيء رايق بالفعل حيكون موجود. الحين نروح لحاجتين بعد. عندنا التي في، فنتكلم أول شيء عن التي في او اس، وإنه بيدعم تقنيات صوتية جديدة من ادوبي وأهمها اتموس، وعندك خيارات جديدة للسكرين سيفر حقة الموديل والمناظر اللي يطلعها، وتقدر تعدلها وتقلبها براحتك، يعني تضبط الأمور. الحين ننتقل إلى آخر شيء اللي هو نظامهم على الكمبيوترات الماك او اس. نروح للنظام الجديد اللي حيكون اسمه موهافي، ويدعم الاي ماك من 2009 وفوق، ويدعم الماك بوكس من 2010 وفوق. خلفيات دايناميك تتغير حسب الليل والنهار، الوضع الليلي للنظام والتطبيقات زي التسريبات اللي طلعت. ونتكلم على طريقة ترتيب الملفات جديدة لسطح المكتب اللي هي يسموها ستاكس، بحيث انه يجمع لك الصور والفيديوهات فوق بعضها، ولما تضغط على الايقونة بيفرشهم قدامك ولها تصنيفات، وتقدر تسوي لها نقدر نقول كاستمايزيشن، تعديل براحتك باللي يناسبك، صور لحالها، فيديوهات لحالها، او اي شيء تبيه لحاله، يعني مثلا جروب، مجموعة اشياء خاصة في مشروع. مزايا الفيس تايم والاي مسج الجديده انتقلت بالكامل للماك، تطبيقات انتاجيه اكثر. نتكلم على طرق عرض جديده محسنه في الجاليري، زياده مستوى التوافق بين الماك والاي او اس. برضو تم نقل تطبيقات الاخبار، الهوم، الاسهم، الاشياء دي كلها. تصميم جديد لمتجر التطبيقات يشبه متجر تطبيقات الاي او اس بشكل كبير، ونفوا بشكل كامل انه حيصير دمج بين نفس متجر التطبيقات حقه الايفون والايباد ومتجر التطبيقات حقه الماك او اس. تحسين اداء، تحسين خصوصيه، وتحسينات عامة على النظام. وأيضا قالوا أن مطورين التطبيقات على نظام الاي او اس يقدروا هم ينقلوا تطبيقاتهم لنظام الماك بخطوات سهلة، وعلى أساس أنهم يحفزوا تطبيقات أكثر على الماك، والمطورين يشتغلوا على الماك. الأنظمة كلها اللي ذكرناها نسخها الجديدة أول ما يبدأ يتوفر في المنطقة بإذن الله على حساباتنا في شبكات التواصل حنعلن لكم التوفر والتواريخ حق تحميل هذه النسخ. أنصح أنه ما تحمل نسخة الاي او اس 12 التجريبية إلا إذا أنت من المطورين او عندك استعداد تاخذ المغامره، لانه بالفعل في ناس قاعدين يلاقوا جلتشز، وهذا الشيء طبيعي، يعني ملاقينها على اندرويد بي، وايضا على اي نظام جديد زي الحين الاي او اس 12 هتلاقي فيه جلتشز، وتلاقي فيه اشياء لسه قاعده تتطور وتتحسن. فانصح انك تستنى النسخه الاخيره الناضجه النهائيه، بحكم انه ترتاح وتعرف تستخدم نظامك براحتك بدون هذه الجلتشز، الا اذا انت مطور زي ما ذكرت. نهاية الفيديو كل فيديو، اتمنى ان شاء الله عجبتكم الحلقة هذه. باقي حلقة واحدة فقط من الاخبار ان شاء الله قبل نهاية شهر رمضان المبارك. الله يا رب العالمين يقوينا ويقويكم على الصيام وعلى القيام في هذه الايام المباركة. نهاية الفيديو كل فيديو، سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.